السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله إخواني الكرام. في هذه الصوتية أتناول قضية مهمة وخطيرة، وهي متعلقة بقضية الخروج والإرهاب والدماء. هذه القضية للأسف صار يستسهلها الكثير من أبناء بلدنا، والله المستعان. وقبل الولوج في هذا الموضوع لا بد من أن نجيب عن شبهة منتشرة لا سيما عند هؤلاء، وهي قضية الوشاية والتحريض. يعني كل من يتكلم عنهم لا سيما في قضايا الخروج وتكفير الحكام يرمونه بالوشاية والتحريض، فجأة تسمع صراخهم كالنساء. طيب، أولا موش أنتم المقصودين أولا بالرد، وإنما المقصود الأكبر هم الأتباع. أنت الآن حتى وتعتقل، أنا ما الذي سأستفيده؟ الأتباع اللي قاعد تتحرض فيهم طيلة هذه السنوات، كثير منهم الآن غرس في رأسه هذا الفكر. وما الذي يضمن لي الآن أن هؤلاء الأتباع ما مش يفكروا في تجسيد ما تعلموه من بثوثكم ومن منشوراتكم؟ الآن راه يفكر في تنفيذ عمليات وربما الصعود للجبال وبلوغ هذه المرتبة العالية وهي مرتبة الشهادة. أمر خطير لن يتدارك إلا أن يشاء الله. قضية مش قضية أننا نحرض ننزل مستواي ونكتب ولا نسجل شيء لأحرض الدولة عليكم. لو كان الأمر ندير تقرير ونبعته للأمن، لست ممن يكتب هذه التقارير ولا أعرفها ولن أفعلها، لأنه مش عملي، عمل الدولة هي تحسن هذه الأشياء وتعرفكم. أنا الآن القصد الأكبر من النشر هو تنبيه العوام وإنقاذ ما يمكن إنقاذه ممن بقي من شبابنا. ناس والله الذي استوى على عرشه، أصحاب مخدرات لا يصلون أصلا، ويتبعكم وعارف معنى المداخلة اللي انتم قنعتوه بهذا المعنى، ويطعن في الإخوة. أي أخ برا الآن يلقاه ملتحي، أخ سلفي ما يعرفوش نهائيا، يقول لك هادو المداخلة، هادو جماعة اليهود. هذا هو التحريض اللي مارسوه طيلة هذه الحرب الأخيرة تاع غزة، وانتم تعرفوا جيدا هذه النقطة الحساسة عند كل جزائري سواء كان حاكما أو محكوما، وهي قضية الصهاينة اللي هم العدو رقم واحد للجزائريين. تجوا انتم تقنعوا الشعب الجزائري والحكومة والدولة أنه فيه جماعة سلفية في الجزائر توالي اليهود، قاتلكم الله. إذا كان واش رانا نديروا الآن تحريض، راكم سبقتونا إليه، احنا خاطينا التحريض، احنا رانا نواجهوا فيكم بأقوالكم، وإذا عندكم شيء ردوا. انتم الردود العلمية لا تجيبون عنها، نردوا عليكم كأنه شيء لم يحدث. موش انت اللي كنت تكتب وترد وتتحدى وأجيبوني وكذا، السؤال والجواب ولا أدري اللي عجز عنه المداخلة. الآن لما بدأتكم الردود أعطيتوها بسكتة وكأنكم مش معنيين، انتم جبناء. لذلك الآن أنا نحذر الجزائريين من أقوالكم ومن مصادركم، واللي عنده هضرة يخرج، وإياك تروح تحبس حسابك أيها الجبان. قضية الوشاية كم حذرتكم؟ ألم أقل لكم قبل أشهر لقد وقفت عند بابكم ولم أطرقها؟ والآن هذا الباب المهترئ سأطرقه طرقا هادئا لعلكم تستيقظون. روح لتابع عائلتك وتجارتك أيها الجبان. انت موش تاع جهاد ولا تاع هذه القضايا. أغلق حسابك الآن وانت راك تسمعني. حبسوا هذه البثوث، ويعلم الله أني مضطر الآن لأواجهكم، وإلا والله وقتي أثمن من أن ينفق في التحذير منكم. ثم دفعتونا الدفع لهذه الأشياء، وبعد تبدأ تبكي وتقول لي تحريض وما التحريض، اخرج بها كما خرج بها أسيادك وأشياخك. الجهاد هذه عبادة عظيمة، وهذه الشهادة راكم تتمنوها ليل ونهار، ما لكم الآن تخافون؟ والله المستعان. الآن خلونا نذكر شيء من أقوال هؤلاء الدواعش، وللتنبيه أن هؤلاء الخوارج على صنفين، لا سيما في التيك توك. الآن راهم عرفوا بلي أكثر الشباب راهم الآن موجودين في التيك توك، لذلك ولجوا إلى هذا المستنقع. هؤلاء ينقسمون إلى صنفين، صنف مع جماعة القاعدة وصنف مع جماعة داعش. جماعة القاعدة يعتقدون في هؤلاء الدواعش أنهم غلاة، ويجمعهم شيء واحد وهو تكفير الحكام، هذا الشيء الذي يجمعهم. والآن نبدأكم بجزء صغير مقارنة بما لم أنشره إلى الآن، لنستمع إلى أحدهم وهو يتكلم عن المداخلة وعن الشيخ ربيع وكذا. ذلك المدخلية الحقيقية هي التي تنتسب إلى من؟ إلى ربيع بن هادي المدخلي، الذي يتبنى كل هذه الأفكار عقديا وأيضا عمليا. لما تسمع هذا الإنسان، ومانيش حريص الآن باش نعرف الناس به، وأنا أعرفه جيدا، مانيش حريص أني نذكر تاريخه واسمه الكامل وين يسكن وكذا وكيفاش تاريخه مع الشيخ ربيع ولا تاريخه مع السلفيين وعلاش هذا العداء وكذا، إنما آخذه بما بثه هو وبث له في وسائل التواصل. هذا العداء للشيخ ربيع المداخلة وقاعد في بث يشرح لهم تاريخ المداخلة ويخرط عليهم ويكذب،
أنا أعطيكم شيء هكذا فقط باش تعرفوا حقيقة هذا الرجل، لأنه الكثير يستمع إلى هذا وهو يطعن في الشيخ ربيع وفي المداخل وفي السلفيين. لكن هل هذا المتكلم إنسان محايد انتقد المداخل في أشياء، اختلف معهم في مسائل، ولا هو خصم عدو؟ واش تنتظر من إنسان عدو؟ تنتظر منه الإنصاف والعدل، مش راح يكذب عليك. خلينا نسمعه باش نعرفوا شكون هذا الإنسان لو يتكلم على ربيع، على المداخل وعلى السلفيين وكذا، وش هو التوجه تاعه. تفضلوا إخواني. هل هنا ندعو إلى خروج الحاكم منوط بالقدرة؟ احنا لو كان عندنا قدرة هؤلاء نخرج عليهم ولا كرامة. لو كان عندنا قدرة هؤلاء نخرج عليهم ولا كرامة، لأنه هؤلاء أولا أقل حاجة فيهم. أنت كما يقولوا أعظم شيء عندك وشنو هو؟ التوحيد، صح ولا لا؟ ومحاربة الشرك. طيب الأضرحة في الجزائر من يحميها؟ أنا رحت أدعو إلى الله وأدعو إلى التوحيد في تلمسان في هذاك سيدي هواري، لقيت شرطي واقف تما يحمي الأضرحة. فبالتالي من يحمي الشرك؟ هم هؤلاء الحكام. من يحمي كما يقولوا هؤلاء الظلمة؟ هذا أقل شيء كفر بواح، هذا أقل حاجة. فناهيك عن عدم تحكيم شرع الله وعن تبديل شرع الله. وقالها هذا رئيس الجمهورية، قال لا دولة علمانية ولا دولة إسلامية، صرح بذلك هذا التصريح. أليس هذا كفر بواح؟ فبالتالي من يحمي الشرك؟ هم هؤلاء الحكام. من يحمي كما يقولوا هؤلاء الظلمة؟ هذا أقل شيء كفر بواح، هذا أقل حاجة. فناهيك عن عدم تحكيم شرع الله وعن تبديل شرع الله. وقالها هذا رئيس الجمهورية، قال لا دولة علمانية ولا دولة إسلامية، صرح بذلك هذا التصريح. أليس هذا كفر بواح؟ هل تأكدتم الآن إخواني أن هذه القضية خطيرة جدا، وهذا الموضوع ليس بسهل؟ يا إخواني، كما قيل معظم النار من مستصغر الشرر. إذا كانت البدعة قد شابه شيء من الحق ما كانت ظاهرة في بدايتها، فالعلماء حذرونا من هذا الأمر. وما بالك أن هذه البدعة مش صغيرة أبدا، بل بدعة كبيرة ومعروفة، لكن الناس استسهلوا الكلام فيها. عادي خلاص ما يديروا والو، هذا راهم يتكلموا برك في التيك توك. انتبهوا. في كتاب الفتن ذكر البخاري رحمه الله قول خلف بن حوشب، قال في الفتن كانوا يستحبون أن يتمثلوا بقول امرؤ القيس: الحرب أول ما تكون فتية تسعى بزينتها لكل جهول، حتى إذا اشتعلت وشب ضرامها ولت عجوزا غير ذات حليل، شمطاء ينكر لونها وتغيرت مكروهة للشم والتقبيل. انتبهوا إلى هذا الخطر. أنتم الآن قبل أن أسمعكم هذا الشيء كنتم تظنوا للأمر ربما فيه مبالغة. خذوا هذه القضية، خذوها عبرة ودرس. أنا مانيش نقول لك تبعني في كل ما أقول، وإنما أقول لك ادرس القضية. كونك إمام طالب علم شيخ تكون معروف في حيك وكذا، ما تتبعش، لا تقلد أحدا إلا بدليل. لما تفهم القضية عالجها بطريقتك، أتكلم، رد، أنصح، لا تذكرني ولا تثني عليه، ومانيش بحاجة إلى كلامك عني أصلا، ولست بحاجة إلى أنك تجي تعلق لي ولا أبدا. أنا أقول لك أنت القضية تهم البلد، أنت عالجها من جهتك، ما تتهاونوش في قضية الدماء والإرهاب. والله لا خير فينا إذا تهاونا وتعاودت الكرة مثل ما وقعت من قبل، أو بلادنا اللي وقع فيها الإرهاب. يا ناس انتبهوا بارك الله فيكم. أعود إلى قول الرجل بهذا الكلام الخطير اللي فيه تكفير للحاكم وفيه تعيين لهذا الحاكم. الرجل قال مثل ما فعل رئيسنا، يعني يذكر رئيس الجزائر هكذا. والعجب أنه ذكر القدرة، قال لو كانت لنا قدرة. طيب أيها الكذاب، لما أهل السنة كانوا يتكلموا لكم في اشتراط القدرة كنتوش تستهزئوا بالسلفيين؟ نسيتوا قاع كلامكم في قضية القدرة لما جات فيكم انتوما. لو كانت قدرة. انت جبان، انت راك تحرض في الناس وتملأ قلوبهم حقدا على الدولة. هذا ما كان، وإلا انت ما راك تفكر نهائيا في القدرة. طيب هذه القدرة اللي ما كانش، وين الإعداد والاستعداد؟ يا خبرنا يا أيها التكفيري، ما راكش توجد زعما؟ وأعدوا. الآن ما كاش قدرة، لكن قل لي أنت الآن توجد ولا ما كاش توجد؟ فهمنا برك. ثم أعجب من قوله، قال لك أقل حاجة يعني واقعين في هذا الحكام هي الشرك، حماية الشرك، أقل حاجة. ثم قال أقل شيء كفر البواح، حرام واقعين فيه. أقل شيء الكفر البواح، وأكثر شيء وش هو عندك الآن؟ انتبهوا رحمكم الله، انتبهوا لهذا الخطر الذي بغتنا. وفي الأخير أختم لكم بكلام عظيم للشيخ الإمام ربيع المدخلي حفظه الله.
حتى تدركوا سبب طعن هؤلاء في هذا الرجل العظيم. قارنوا بين كلامه الآن الذي ستستمعون إليه وبين كلام ذاك الرجل الذي نقلت كلامه باش تفهموا جوهر القضية التي يختلفون فيها مع الشيخ ربيع. والسلام عليكم ورحمة الله. يجب أن نبين للناس توحيد العبادة، نحارب الشرك الذي يقع فيه الحاكم والمحكوم، ونوجه دعوتنا إلى الحكام والمحكومين أول ما نصلح عقائدهم قبل أن نصلح سياستهم. نبدأ بإصلاح عقائدهم قبل إصلاح سياستهم، كما فعل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. الأنبياء جاءوا والحكام منحرفون ليس عندهم شيء من شرائع الإسلام يسوسون به أممهم، إنما يسوسونهم بالأباطيل والضلالات والانحرافات التي تخالف منهج الرسل. ما يأتون يقول والله أنتم عندكم انحراف في الحاكمية ولا حكم إلا الله ولن تعالوا نصارعكم على الحق. لا، يبدأون بالعقائد، يبدأون بالعقائد بهداية الحاكم هذا إلى العقيدة الصحيحة. يا أخي إذا صلحت عقيدة الحاكم وصلحت عقيدة المحكوم استقامت الأمور. إذا صار عقيدته التزم أمر الله، عرف قدر الله وعظمته وجلاله وحقه عليه، ومن حقوقه على عباده أن يحكموا بشريعته. لكن هم لا تمس عقيدته، وتأتي تناوش في الحاكمية، وتأتي تجمع الشعب من خلفك تسقط هذا الحاكم خرافي وهذا رافضي وهذا نصراني يمكن وهذا يهودي وهذا شيء، تجمع الشعب تحشد الأمة وراك فقط حتى تسقط هذا الحاكم لتصعد من الكرسي، وإذا وصلت لن تطبق شريعة الله. وهذا قائم الآن موجود. ليه؟ لأن البداية فاسدة والنهاية